السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم واحد الموقع اللي هو موقع صادق باش تربحوا البيتكوين واللايتكوين. هذا موقع للبيع، تبيع فيه اي حاجه تبغي، اي حاجه، سوفتوير، لي ميثود، كتب، اي حاجه تقدر تبيعها في هذا السيت. يتعامل فقط بالبيتكوين واللايتكوين. باش نحلو كونت فيه نروحو ريجستر، نختارو اي يوزر نيم، هنايا الايميل ادريس تاعكم، هنايا تقدر تشيكي هذه اكسبت، لا تكون اكسبت القوانين تاعهم، وهنا هذه باش كونفيرمو بلي ماهوش روبوت. كليكيو ريجستر ناو. بعد اللي كليكيو ريجستر تخرجنا هنا يقولك شكرا على التسجيل، دوك يرسلولك اليوزر نيم والباسورد في لابواط ايميل تاعك، يقولك بليز روح شوفها. نروحو لابواط ايميل، سي دو نوتيفيكاسيون، هنا عطاونا الباسورد، يعطوك الباسورد، تكليكي دير كوبي، نرجعو هنا الموقع، نديرو لوغين، نكليكيو يوزر نيم سجلناه، نديرو بيست كولي الباسورد، إلا باغي دير يقعد محلول تكليكي هنا ريمبر مي في البيسي باش تدخل مغاديش ديما دير نفس البروسيدور، سينو دير ديريكت لوغين. سي بون، هنا حلينا الاكونت تاعنا في موقع بيتيفا. هذه هي الواجهة تاعو، هنا إلا تعمر قاع المعلومات تاعك، تبدل الباسورد، هنايا دير بيتكوين ادريس، تكون عندك واليت اللي هي محفظة البيتكوين ولا لايتكوين، هما موجود فيهم الأغلبية تصير فيهم اللايتكوين بيتكوين بزاف عمولات. وهنايا دير قاع المعلومات الشخصية تاعك، هنا افاتار طلع صورة، وهنا إلا بغيت باش يكون الكونت تاعك بزاف سيكوريزي دير باسورد ودير هادو تاع 2FA كود. باش نبداو هنا كاين جهة اكونت منيو، فيها كاين هنا اكونت هوم، فيها هنا سيتينغ اللي هي لي بارامتر، هنا واتش ليست باغ تبغي تشري حاجة تقدر تقرا عليها البيريود، دي فوا تطلع في البري، دي فوا هو تكليكي واتش ليست تولي تخرجلك هنا. دوك حنا اللي نحتاجوها بوست نيو ايتم، بوست نيو ايتم معناها نحطو حاجة جديدة، سلعة كيما نقولو جديدة. دوك هنا هاو المنيو تاع السيلر البائع، هنايا يخرجلك تخلط ايتمز شحال بعت من حاجة. هما يتعاملو بواحد الطريقة اللي هي اسكرو، شغل البائع باش يضمن اللي ماكش سكام كيما نقولو، تبيع سلعة مليحة وما تغشاش في سلعته ولا تخونه، يخلص بهذا الميثود اللي هي اسكرو. بون اسكرو كيخلص الواحد ما غاديش تديرها مثلا غادي يقعدو من 25 جوغ حتى ل 30 جوغ باش يدرسولك ديريكت في الواليت تاعك اللي هي المحفظة. سينو كان ما يديرش هذه اسكرو يدير يخلصك ديريكت. الوغ اون فوا يخلص بيمنت يكون كاين ترسل ديريكتومون للواليت تاعك. هنايا لايف ليستينغز، هنا كتكونوا حاطين ليستينغز اي حاجه تبيعوها، باسكو هنا في هذا السيت عندك 24 ساعه راك تعاود ثاني تريبوستي كاع المنتجات تاعك. هذه هي اي منتج تحطو يقعد 24 ساعه تعاود تريبوستي، ماهيش حاجه لي بزاف صعيبه. هنايا كلوز اكسبايرد، دائما دير اي خدمه تقرا عليها باغ 24 ساعه تعاود تكليكي هنا في كلوز اكسبايرد ليستينغ وتعاود تكليكي ريبوست، يعاودو اوتوماتيكمون يرجعو. شاك 24 راه غدير كيما هكا، ماهيش حاجه لي صعيبه.
هذه awaiting payment اللي يشري ومازال ما يخلص، تخرج لك هنا نوتيفيكاسيون بلي مازال ما خلص، رانا نقارعو البيمنت تاعو. not shipped، انت مازال ما سلمتش السلعة. كي واحد يشري سلعة وانت مازال ما تسلمها، تكليكي هنا يخرج لك الناس اللي مراكش مسلم لهم السلعة تاعها. هنا سي بون shipped items اللي سي بون درت لهم خدماتهم ولا سلعتهم. هنا بوست ولا unpublished، نتايا بقى عندك دي فوا ما تكونش تكون محبس الخدمة ولا ماكش ناشرها في هذا السيت. هنا اوفر ريسيفد، على حسب انت الخدمه اللي كديرها. دي فوا ما تحطوش لو بري، تبغي الناس تعطيك لو بري انت تقبلو كيما تطيق ما تقبلوش. بون هذا الباير اللي الشاري، حنا نتحققو تاع السيلر. في هذه هاي سيلر بالانس، هنايا السولد اللي تباعت، وهنا ريليز اللي سي بون رسلوها لك في الوالت تاعك اللي هي المحفظه، وان اسكرو كيما فهمتكم قبيله. هنا كاين بيتكوين ولايتكوين، غادي نخلي لكم كاع في صندوق الوصف نقولوا اثباتات الدفع، باسكو هذا الموقع ربحت فيه انايا. اي موقع نربح فيه غادي نشرح لكم، ما غاديش ندير موقع مانيش رابحه فيه. هذه هي باسكو مجربته وربحت فيه بيتكوين. فوالا غادي تعمر كاع المعلومات تاعك باش تبيع، او بيان دير هنا سير، دير هنايا سير وتبدا تعمر اول خدمه ليك. الوغ الاستراتيجيه اللي انا نديرها غادي نوريها لكم حصريا. شندير نروح نبيع الاغلبيه لي ميثود نبيعهم، اي حاجه تاع ميثود ربح المال، وما يبغوا يشروه ما يطالعوا يقراوا ولا كتوبه. بون عندي دو سيت غادي نوريهم لكم اليوم. كاين واحد فورين اللي هو الاثنين فورين متداول كيما نقولوا. كاين هذا الاول اللي هو الأول فورين. أنا شندير نوريلكم الواجهة قاع من الديبي، نوريلكم استراتيجية باش نربح بها الدراهم. هنايا نروح للماركت كيما هنا ماركت، شندير نروح للمونيتايزينغ. فوالا في المونيتايزينغ نبدا نحوس على كاش طرق ولا كاش حاجة اكسكلوزيف ولا باش نبيعها. ذاك الموقع كل واحد واش يبغي يبيع، اللي يبيع حاجات فيزيكس كيما نقولوا باغ اكزومبل حاجات اللي ملموسه، ولا كنت انا عندك طرق باش تشيبيها لامريكا ولا هذاك الموقع بزاف امريكيين يتعاملوا فيه. كلا عندك طرق باش تشيبي لامريكا تقدر تشيبي اي حاجه، تقدر تبيع لي سوفتوير اللي هما البرامج، تقدر تبيع عادي ما غاديش يديروا لك حظر. باغ اكزومبل هنا كيما هنايا get a free .edu email within 24 hours. هذه طريقة مليحة. نكليكيو باش ندير نكليكي هنايا راه هذه الطريقة. الوغ انا واش ندير نكوبي كوبي العنوان ونروح للسيت نكوبي العنوان، تقدر تشونجي فيه كيما تبغي. هنايا كونتري دير اللي تبغي، دير USA وخليها شي يفيريفولك. هنا كاين كاتيجوري دوك على حسب انت راك تبيع. راك تبيع كتوبه ديال كتوبه، راك تبيع ديجيتال جودز، انا الاغلبيه نكتب ندير ديجيتال جودز. هنايا برينيو خليها. هانا باي ناو اونلي ليستين. عندك زوج طرق، يا كي تكليكي هنا باي ناو لو بري اللي ديرو غادي تشري به. سينو الا بغيت دير كيما نقولوا حنا الاوكشن، تبدا من بري والناس تبدا كل مره اللي يبغي يشري يزيد العدد يزيد العدد يزيد العدد. انت واش تعرف تبدا هنا باغ ستارت برايس دير $1 معناها هذا الايتم يبدا من $1 باش واللي يجي موراه يقدر يدير زوج ولا موراه ثلاثه وكل شيء. شوف انت شو تبغي. انا الاغلبيه ندير باي ناو. هنا ريزيرف برايس معناها كون واحد باغ اكزومبل يعطيك في الميثود يعطيك $10 سي بون انت غادي تقبل بالبرايس. وهنا باي ناو باغ اكزومبل كتب 15 بيع ديريكت تشرى
عادي. هنا allow offer معناها تقبل الأوفرز. واحد باغ اللي يقولك عندي دوز اسكو تبيع لي، دونك انت تقبل تبغي تبيع له بدوز، تبغي ما تبيعلوش. هنا feature listing، هنايا هاذيك شغل كيما نقولو حنا البوبليسيتي، يعني البوبليسيتي تاع البوبليسيتي مي يدو عليها 2.7% اور 0.50 USD، معناها من الايتم below يدو 0.50 ولا 2.5% من كل حاجة تبيعها، بصح يبينولك في الادز كيما نقولو. هنايا كي يكون حاجة ديجيتال داونلود تيليشارجوها ولا دير no shipping required. سينو إلا حاجة نتا فيزيك تبيعها وغادي تشيبيها ترسلها للخارج ولا، هنايا اللي قد دير لوكال شيبينغ، زعما لوكال شيبينغ عندهم في أمريكا، حنا ماناش عايشين في أمريكا، ولا دير انترناشونال شيبينغ ودير شحال يخلصو انترناشونال شيبينغ. هنايا duration شحال يقعد واحد باش يدي هاد السلعة، و description راها باينة شي هي description توصف الخدمة تاعك، و tags كيما نقولو حنا keyword، باغ راك تبيع في gift card ولا تكتب gift card ولا تكتب bitcoin ولا تكتب أي حاجة، المهم كيما نقولو الكلمات الدلالية للمنتج تاعك. نكملو مع هذه، نديرو هاد الميثود. بون نكملو مع هذا الميثود. الوغ انا غادي ندير بايت ناو، ما نديرش اوبشن باسكو ما نحتاجش ندير اوبشن، ندير بايت ناو وندير باغ اكزومبل $5 بيتكوين. هنا كونتيتي ندير باغ اكزومبل 10. ندير no shipping required. شنو راح ندير؟ قادر نعاود نكتب free يدو ايميل، نكتب هنا، ندير هنا ميثود free يدو ايميل within 24 hours. نقدر ندير يدو ميل ندير ايميل، نكليكيو على نيكست. هنايا نطلعو ايماج، اي ايماج تقدر تكتبها في جوجل كيما تبغي، نروحو جوجل نديرو فيديو، نروحو ايماج نطلعو اي ايماج كيما تبغو، نديرو سيف ايماج از، بون نرجعو السايت تاعنا نديرو ابلود، نسيبو هنا الصورة تاعنا، ننتظرو حتى قاع سي بون، نزيدو نكليكيو نيكست. هنايا تفيريفي قاع شكاين سي بون، شحال كونتيتي لو بري، نديرو بابليش ايتم سي بون، كتب قاع المعلومات كاملين. هنايا الوقت عندك 23 ساعة 150 دقيقة وثواني ينقصو باش يعاود اكسبيرا هذا الخدمة. كيما قلت لكم تكمل الوقت غادي ندير وجهها يكمل، تروح تكتبوها هنا close، تكتبوها هنايا close and close listing، هنايا close expired listing، تعاودو تكتبو ريبوست، تعاودو تريبوستوها عادي. هذه هي الاستراتيجية اللي نخدم بها. كاين هذا الموقع كما قلت لكم، هذا الفورم قرانتها وحولت على لي ميثود، ولا نشوف لي سوفتوير ثاني نفس الشيء عمرهم بنفس الطريقة كما قلت لكم. وكاين هذا الفورم الزاوي،
هذا فاني بزاف يساعدكم بزاف كاع. صح هذا فيه حاجة فيه membership، كما نقولو حنا membership تصيب فيها البريميوم بزاف. هنا بريميوم كورسز ينفعك حتى انت شخصيا ينفعك. انا من عندي هنا membership فيها نقدر ندخل ندي ليليان نورمال، ملي كتكون عادي مبداكش تدخل في بريميوم تولي فري، بصح ميم في فري وكاين فري شيرز. هنا تروح وتبدا تحوس. هنايا برايم سبيشال ميثود اي كوميرس ميكينغ ماني هاك. مين انت تعرفش تبيع عادي. ميثود تشراو بزاف، انا الان نبيع الميثود تشراو بزاف كاع. انت عارف تخير تكون تحوس وتشارشي ما حتى انت وين فوق. هنايا كيما نفس الشيء كليكي باغ اكزومبل في هذه وانا نديرهم نحوس على ميثود نشارشي ندير كوبي كيما قلت لكم كولي، وكي تجيني اوردر باش نخبركم برك نقولكم كيفاش ديروا. كي يجيكم هنا غير تجاوب يخرج لك هذا الهايدن كونتنت، تقرا كاع راه كاين. تروح دائما هنا دير reply to this topic، تكتب هنا thank you ولا قرا كيما هم دايرين. example هنا نكتبو thank you submit reply. حاول تلاحظ فوق هنا تروح الآن بس بالقدام تبدو بلي كاين دي باج من قاع عاطيلك هنا تبدي بواحد الأغلبية في هذا الفورم الزواج اللي هو منتدى الزواج بزاف مليح، باسكو تسيب هنا سيل بيج سيلز بيج زعما وين تبيع هذا المنتوج وين تشريها بالغلا ونتا تبيعها $2 $5 $10 ولا تشريها عليك أكثر. انت تكوبيي هادو باغ انا بنبيع هذا الميثود هذه الساعة هذه تكتبهم في الديسكريبشن، ما تديرش الوصف، تكتب الميثود باغ في السايت تكتب nice eBay method to make some cash بعد ترجع تخليها. كي يجيك اوردر شدير دايما كليكيو هنا كوبي وتروح البيرو تاعك دير نيو تكست دوكيمنت. هذه الميثود ديرها في هذا الفورم الآخر، ندير فايل سيف نسقمو العنوان هنا باش تنظم العقد. كي عندك الميثود غادي تولي تخلط. نروحو العنوان هنا ثاني نصحو العنوان هكا وخليها عندك في البيرو. كي يجري عليك واحد الميثود تدير تدخل في هذا كليكي كوبي له وبيان كوبي له ليا باش يطلع كي تكون PDF ولا يطلع، ولا كانت ميثود ثاني كوبيها هنا وخليها. كي يجي عليك العميل ارسلها له في الميساج ودير شيبنا عادي. ما هيش طريقة كاع الميثود اللي غديرهم لكم بطريقة منظمين رواحكم باش تجيكم كلشي ساهل. هذه هي الميساج اللي نديرها هنا وغادي نخليلكم في صندوق الوصف بروفز تاع بايمنت باسكو صح هذا السيت خلصني شحال من ميثود بحثها بزاف ديال الميثود بحثهم وخلصني. الى ما فهمتوش كاش حاجه ولا تقدروا تكونتاكتوني في لاباج فيسبوك وبيان احتاجيتو بيتكوين نقدر نساعدكم فيه كاع الا ماشي انا اللي بحث لكم نوريكم ناس ثقه تبيع لكم، ولا احتاجيتو فاني البايزيرا فاني كاين راسي. الوغ غادي نخلي لكم تحت انستغرام تاعي تاع الخدمات ونخلي لكم لاباج فيسبوك ثاني. اي حاجه تقدروا تسقسيني فيها عادي نجاوب دائما نجاوب. وما تنساوش الا عجبكم الفيديو استفدتوا منه وربحتوا جوست خلولي في الكومنتس تحت. ولا احتاجتوا اي حاجه سؤال في هذا السيت ولا بحثت لكم في حاجه ولا تقدروا تكونتاكتي. سلام.